السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هنعمل صينية خطوبة بيبي فلاور. آه الصينية الأولانية ديت كنت أنا عاملاها البيبي فلاور بالنظام ده بالشكل ده، بطريقتي أنا، لكن العروسة ما عجبهاش وعملت الصينية التانية اللي بالشكل ده. أنا عايزاكم بس في الكومنتات تكتبولي أنهي أحسن أو أنهي شكل أحلى عجبكم يعني. ببدأ أجيب الصينية بتاعتي، وبقى أول حاجة بعملها عليها الفينيل بلزقه، وبعدين بقلب الصينية وبلزق بي 8000. بحط على الظهر بتاع الصينية وبفرده بحيث ان انا اقدر الزق عليه اللي هو الجزء التاني بتاع المراية اللي هو جزء الخشب. طبعا الجزء الخشب ده لازم يتلزق عشان يدي زي سماكة للمراية بحيث ان هي ما تتكسرش بسهولة. بعدين بلزق الخشب بتاعي. طبعا براعي وانا بلزق ان الحفوف بتاعة الخشب تبقى مساوية مع حفوف المراية. باجي هنا باخد المقاس بتاعي، بحدد الجزء اللي انا هشتغل فيه اللولي والجزء التاني اللي هشتغل فيه البيبي فلاور. ببدأ ألزق اللولي بتاعي بالقلم ده، اسمه قلم لولي. مش بيستخدم في اللولي بس، بيستخدم في الاستراس الكبير وبيستخدم في اللولي الصغير، يعني حلو يعني في الشغل، بحيث ان هو طبعا بيطلع الشغل فيه نظافة شوية. بحط اللولي وبسويه بالقلم بحيث ان طبعا اللولي بتاعي ما يبقاش فيه واحدة طالعة بره وواحدة جوه، يبقى كله في سوا واحد. هبقى اعمل لكم فيديو مرة تانية بشكل الفينيل وانا بلزقه. ومعلش برضك انا كنت مصورة العلبة بتاعت الشبكة، طريقة عمل خدادية فيها، بس للأسف اتقطعت مني. ده الصف الاولاني من اللولي. باجي بعد كده الصف التاني بعمل فيه الستراس. طبعا وانا بحط الاستراس طبعا براعي برضك ان الاستراس اكون بعمله في خط مستقيم، ما يعملش جزء من يعني يبقى طالع بره وجزء جوه، يبقى كله بسوى بعضه. معلش الإضاءة هنا كانت مش عارفة من الموبايل ولا من التصوير نفسه، ف كان بينور ويغمق شوية، فمعلش يعني مش مني أنا. طبعا برجع عليه تاني بإيدي، يعني بحيث ان الخطوط تبقى واحدة. باجي هنا بقى في الصف التاني بحط لولي، ده الصف التاني. طبعا توزيعة اللولي او الاستراس دي حسب ما انت عايزة او حسب ما العروسة تطلبه منك، يعني ممكن هي تطلب الشكل ده بالظبط، ففي ناس بتتحكم في الموضوع، يعني تقولك لا انا عايزة الشكل ده، ما تعمليش حاجة تانية. وفي ناس والله بيبقوا سلسين وبقى حلو والدنيا حلوه، تعملي لها احلى شغل، وانت اللي بتبقى عامليه بايدك انت وبفكرك انت، بيبقى شكل حلو وبيبقى حاجه مختلفه. ببدا هنا بقى اعمل البيبي فلاور. بجيبه وبقطفه كده زي الملوخيه بالظبط. احنا ما بناخدش العيدان الكبيره، بناخد بس الجزء اللي فيه الورده. وببدأ اجمعه، احط البيبي فلاور البيج مثلا جوه في المنتصف يعني، وبحط اللي هو البيبي فلاور اللي هو البرتقاني حواليه من بره، او ممكن احط العكس، ان انا اعمل البيج بره والبرتقاني جوه، او اعمل حبة من ده على حبة من ده بحيث ان انا انوع. ده بيرجع لاسلوبك انتي في الحاجة.
يعني ممكن تعمليها كده وممكن تعمليها بيج وبيج بس وبرتقاني، بحيث ان تحطهم فوق بعض مفيش مشكلة. بأي شكل كان. ببدأ بعد ما انا بجمع العيدان مع بعضها، بجيب الشمع وبحط حتة صغيرة كده من الشمع، وببدأ بإيدي كده بقوم ماسكاها في بعضها. معلش هي بتبقى سخنة، بس أنا بعملها بسرعة بحيث إن هي ما تلسعنيش. ببدأ بقى بجيب بقى طبعا العيدان اللي موجودة دهيت، ببدأ أقصها وبظبطها. في ناس طبعا بدل ما يتعمل بالشمع ويبقى فيه لسعة في الايد يعني، بيعملوه بالسلوتيب، بس انا ما حبتش السلوتيب في الشغل لانه بيفك بعد كده. طبعا انا بعمل مجموعات كبيرة من الورد، عشان طبعا بحطها فوق بعضها، فبتاخد باخد كمية يعني عما بعملها، يعني بعمل كمية كبيرة مش كمية صغيرة. هنا انا لزقت الاي 7000، بس طبعا ما كانش بيلزق على طول بسرعة. انا ما قطعتهاش عشان برضك تشوفوا ان هي بتاخد وقت في اللزق، فانا اضطريت بعد كده استخدم مع اللزق برضك استخدم الشمع. طبعا بحط واحدة فوق واحدة، العيدان دي ما بتبانش خالص. طبعا ده اخر جزء في الفيديو. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير والاشتراك حتى يأتيكم كل جديد. ما تنسونيش بقى في تعليق حلو كده من عندكم. ببدأ احط بقى اخر حاجة في الورد. بحط برضك زينة بسيطة كده، شوية فراشات، دي حسب الذوق وحسب الطلب برضك، يعني ما بنعملش حاجة من دماغنا. ان شاء الله التقي معكم في فيديو جديد. مع السلامة.